السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي اخواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة واموركم سانك. انا ما عرفتش علاش دائما كنشوف هنا، حيت كنشوف راسي بقيت حابه خصني نشوف هنا باش نتوما تشوفوني، باش نشوف تبان انني كنشوف فيكم، ولكن ملي كنشوف هنا كيبان لي بحال كاع ما كنشوف فيكم. المهم حتى في الاخر عاد كيبان لي هاد القضيه هذه. المهم البنات، جيت اليوم فيديو جديد، نهار جديد. انا اليوم جيت بكري شويه للصالون ودرت شويه ديال المكياج باش نبان عاوتاني، ما نبانش دايره حالتي حاله. شعري غسلته مازال ما صاوبتوش هاد الايام، ما بقيتش كنصاوب شعري، غير كنغسلو كنخليه كندير ليه ماسك وكندير داكشي اللي دائما كندير ليه، ولكن ما بقيتش كندير ليه الششوار والحديده وداكشي، حيت داكشي كيخرج البنات على الشعر. شحال وانا كنت كندير داكشي اللي خرج لي على شعري، اضطريت انني نقطعو، كان شعري طويل. البنات اللي كيعرفوني داكشي علاش دابا وليتو خليتو عادي وتهنيت بعدا شويه كومي رجعت فيه الروح. البنات اللي سولوني اللي دخلوا جداد في القناه، انا دايره لهم هذا الفيديو خصيصا، كيكتبوا لوني في الخاص شكون نتيا، اش كديري، فاش خدامه، بزاف د الاسئله. وبغيت نقول لكم البنات انني انايا فاطمه بيوتي من المانيا، وعندي هنايا صالون كما كتشوفوا. هذا الصالون ديالي، يعني انا اللي حليته بالكريدي، ماشي ولكن المهم بالكريدي، ولكن بفلوسي حلالا طيبه. ها انتم كتشوفوا، ها هو الدبلوم ديالي. باش نوريكم، دور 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 دور. ها هو الدبلوم ديالي البنات، هذا دبلوم ماستر. كتقرا على 5 سنين. كتقراي في الاول دبلوم ديال 3 سنين، ومن بعد كتزيدي دبلوم ديال عامين. هذا كتقرا يعني ماشي ما كتقرايش ليك الدوله، وانما انت اللي كتقراي راسك الا بغيتي تزيدي تقراي. الدبلوم الاول ما كتخلصيش، ولكن الدبلوم الثاني الا بغيتي تقرايه كتخلصيه نتيا اللي عنده اهتمام وباغي يجي. ومن غير هذا الدبلوم هذا، الا ما كانش عندكم هذا الدبلوم هذا البنات اللي كتشوفوه الفوق معلق، ما يمكنلكش تحل صالون هنا في المانيا. يعني ماشي بحال المغرب عتجي مثلا عندك فلوس، ولا مثلا قريتي كوافور عام، ولا ما عرفتش شحال كيقراو في المغرب، عام وقيله ولا اكثر. مهم وقلتي صافي انا ساليت انا غدا نحل صالون، نو. هنا خصك تكون عندك مايستر بريف، كتسمى المايستر بريف، وكتقرا بفلوس وماشي رخيصه. يعني هذا المايستر بريف تقامت عليا تقريبا بشي 20 مليون باش قريته هاد الدبلوم هذا، وخديت عليه كريدي باش قريته، حيت انا في هذاك الوقت ما كانش عندي الخوت 20 مليون طنان باش نخلص هاد المايستر هذا. المهم وكنخدم البنات بصبايغ بروفيسيونيل. هما كتشوفوا فيلا بروفيسيونيل. مثلا جبت لكم عا واحد من الصبايغ باش تشوفوا، يعني كنخدم بالصبايغ زازابوت. والحاجه اللي بغيت نوريكم البنات واللي ضروري خاصني بغيت نوريها لكم، وهي ماده الاولابلكس. اللي كيعرفها هي البنات، هذه الماده هذه كتحيي الشعر، واخا يكون الشعر مات، هذه هي اللي نفعتني وردت لي شويه الحياه في الشعر ديالي، حتى هي كنخدم بها. يعني الماده رقم 2 حتى هي كضروري منه رقم 1 ورقم 2. وكاع لي برودوي انتم كتشوفوا برودوي بروفيسيونيل كيجيو يعني كلهم من شركات المانيه. ما عنديش شي حاجه ديال الشينوا ولا شي حاجه جايبها من شي بلاصه اخرى، كل شيء بروفيسيونيل. هانتوما كتشوفوا خصني عاوتاني ندوموندي شحال من حاجه مشات تباعت، هاد كنبيعهم وكنستعملهم حتى انايا يعني. وهذا مثلا هاد الشامبونات هادو البنات كيجيو من طاليان، هادو واعرين ديال الشعر الزعر. الشامبون الازرق اللي كيحيد هذيك الصفوريه في الشعر. ايوا انتم كتشوفوا الصالون ديالي. هذا الفيديو هذا درتو نبذه فقط على سميتو البنات اللي عمرهم ما شافوني واول مره كيدخلوا عندي وقالوا لي شكون نتيا ومنين اتصلتي علينا. المهم ها انتم كتشوفوا البنات، غنوريكم هذه الصوره ديال هذا الشخص هذا، الله يرحمه مات مسكين، هذه شي عامين. هذا اشهر كوافور في المانيا. الناس اللي ساكنين في المانيا يعرفوه، السيد اودوفالس. هذا هو كان الكوافور ديال السيده ميركل، السيده رئيسه المانيا. هذا الانسان هذا كتب لي رساله صيفطها لي بمناسبه افتتاح الصالون، حيت كنت درت سميتهم الاشهار في الجورنال والاشهار في الاذاعه ديال هذه المدينه هذه باش الناس تعرف الصالون ديالي اكسيتيرا. وطاح في يديه الجورنال ديال هذه المدينه، رغم ان كل مدينه والجورنال ديالها. المهم طاح في يدي هذا الجورنال وقراه وشاف، يعني كانوا كتبوا عليا مقال كيقولوا فيه فون بوتس فخاو تم كيشفت فخاو، يعني من سيده يعني نظافه عاديه. حيت شحال هذه ملي كنت اول مره جيت لالمانيا كنت كنخدم في الميناج، كنت كنخدم عادي بحالي بحال اي بنت، خدمت في الميناج وماشي عيب وماشي حرام.
والمهم الواحد هو اللي يجيبها حلالا طيبه. ولكن قلت نبدل، ما نبقاش خدامه في الميناج، انا درتها غير في الاول باش يكون عندي شويه الفلوس، وقلت خصني ضروري يعني ندير شي حاجه في حياتي، ضروري ندير مستقبل. وبديت كنقرا البنات فرمليه، ولكن داكشي ديال الدم وداكشي ديال سميتو العمليات وداكشي ديال الناس امراض، انا انسانه حساسه جدا. واخا كتشوفيني هكا شخصيه قويه، ولكن ملي كنشوف انسان مريض وكيعاني كيبقى فيا الحال، وسيرتو الا ما عندي ليش الجهد ما نقدرش نعاونو. كنرجع من السبيطار، كنرجع من الخدمه، كنجي مريضه، الناس كتخرج كتكون فرحانه، انا خارجه وهز معايا هموم الدنيا. قلت مالي على حالتي، مالنا على هاد القرعه المشطوله شعرو صافي. وانا درت لهم كونديغونغ، يعني كل ما بقيتش مازال عندي. وشحال دارت فيا، كانت عندي ديك الساعه واحد صاحبتي من اليونان الله يذكرها بالخير، دارت فيا واحد الدوره، يعني قالت لي انت حماره وانت كذا، علاش خرجتي من الخدمه، علاش ما بقيتيش زعما الناس كيحماقوا باش يلقاو هاد اوسبيل دونك كرانكنش بيسا، يعني يعني فرمليه، وانتيا قبلوك واخا هكاك، ودابا هربتي ليهم بالعربيه تعرفي ما بقيتيش باغا تخدمي. المهم انا ما بقيتش باغا نخدم داكشي ديال السبيطار والامراض والناس والناس كتعاني، سيختو كنحطاني في واحد الجناح ما كيعش الشراف، كلهم كيموتوا، اللي فيه الزهايمر ها يعني داكشي طلع لي النفسيه ديالي، كنت باقا صغيره في العمر. قلت لهم نو نو نو، بسلامه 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 عليكم اوهي اوهي، وخليتهم. وقلت ضروري خصني ندير شي مشروع، ندير شي حاجه اللي انا كتعجبني، اللي انايا نقدر نعطي فيها، واللي انني من بعد يعني في مع المده انني نقدر ندير حتى شي حاجه مشروع ديالي. يعني انا مثلا قلت مني غنقرا الكواف، من عنقرا سميتو من نتخرج انايا فرمليه، واش انا غنمشي نشري هذا نشري اش كيقولوا ليه، نشري في السبيطار، نشري كلينيك، ما يمكنش. ونقرا الطب، ما كانش عندي الباك، ولكن ما عنديش سميتو كتبش عليكم الطب راه صعيب. المهم بقيت كندور في راسي، قلت غندير شي حاجه اللي نقدر انني نعطي فيها، وانني نبدع فيها، وانني ما فيها لا مرض لا اعصاب لا دمايات لا عمليات لا والو. وطحت في هذه المهنه هذه، ودرت ستاج من شحال من صالون، واكتشفت بان فعلا هذا الصالون هو اللي يعني هذا الشيء هو اللي انا بغيت، وهذا الشيء اللي عجبني ونقدر نعطي فيه. وقلت علاش لا، وانطلقت. وحنايا دابا هذا الصالون كان يوم من الايام حلم، يعني كان يعني حلم من الاحلام انني نحققه، انني نوصل ليه. والحمد لله انا دابا واقفه فيه، وكنا منه كناكل طرف الخبز، وكنخدم كما كتقول لي صاحبتي، واحد صاحبتي تونسيه بدم وقلب، كيقولوا توانسه دم وقلب، يعني كتخدمي كتعطي اكثر من يعني كتخدمي لشي واحد شعره ولا شي حاجه بحال الا شعرك انتي. واخا يكون غير توريست جاي مثلا غير يدوز مثلا سيمانه ولا غير نهار في هذه المدينه وعايمشي عايش التران ولا عايش الطياره يمشي بلاصه، وانا عارفه بان هذا الانسان عمره مازال معايا يرجع للصالون حيت التوريست، حيت انا هذه المدينه فيها التوريست بزاف. واخا هكا كنخدم ليه وكانه ساكن في هذه المدينه، لان انا كنخدم بالنيه الحمد لله، وربي ما خيبنيش. هذه هي القصه ديالي يا البنات. اللي بغى يتعرف عليا اكثر يكتبوا لي في التعاليق شنو بغيتوا تعرفوا عليا وكيفاش، وشنو هما المراحل اللي يمكن لك تدوزي فيها باش يكون عندك صالون ديالك. البنات اللي مهتمين، وحتى البنات اللي في المغرب اللي باغيين مثلا يحلوا صالون، ولا اللي باغيين يجيو يقراو الكواف هنايا وشحال من حاجه، يمكن لي انا ننصحهم، بحكم انني دزت في داكشي كامل من ا زد، كلشي دزت فيه، وداكشي كامل، الثغرات وشنو عدير وشنو مناش خصك ترد البال واكسيتيرا. هذاكشي كامل انا نقدر ننصحكم فيه ان شاء الله. المهم نتمنى انه يعجبكم، نتمنى ان هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، بارطاجيوه ماكسيموم. وكما كنقول حنا المغربيات تبارك الله علينا، فين ما مشينا كنحمروا الوجه، فين ما مشينا كنخدموا بالنيه، وكما كيقول المثل مول النيه عمره ما يخيب. المهم تهلاو في راسكم، واللي عنده يعني باغي يعرف اكثر يسولني، وان شاء الله غنجاوبو في فيديو اخر. اوكي يلا غنمشي دابا نحل البيبان ديال الصالون. دائما كيجي هذا مول البوسطه معنا، يجي في الشارع الرئيسي كيجي كيحط موبيلته حتى كيفرق البوسطه ديالو، عاد كيزيد الباكاج ديالو داكشي ديال البوسطه. المهم ما علينا، يلا تهلاو في راسكم. وكنهدي لكم واحد الورده من عندي، كنهدي لكم ورده ديالي، ها هي شتوها كنهديها لكم بلاتي، ها هي الورده كنهديها لكم البنات، وكنقول لكم يوم طيب وبسلام عليكم. موح موح موح.